Dad، زياد صاير كثير غريب، كل ما اقول له شيء بيطلع بساعته، إذا بسأله شو عاملين بيطلع بساعته، إذا بقول له نتعشى عشوائي، إذا بسأله بتحبني. Anyway، عم فكر أعمل له party غير له جو، بتساعدني؟ بدك تعرف قد ايه فيك تصرف؟ حسابك صار بإيدك. فرنسا بانك أول مين بيقدم لك هالخدمة على ال Apple Watch. ما بصدق أنت كمان.